برحمة الوالدين يا مسائي تاع الحكومة وانتم اللي تحكموا في البلاد، حنا على بالنا بلي راكم دايرين فينا plaisir، راكم خلينا نعيشوا عندكم، هذه تاعكم الارض، انتم ولادكم. برحمة الوالدين روحوا قتلونا وصاي. احنا رانا خايفين واحد يقتل روحه يخاف من ربي وصاي. هذا مكان. لا حافظك سير هواري. عينا والله لا عينا والله العظيم بزاف. ما تحشموش، ما جمعتوش دراهم. انا واحد من الناس راني حاط ال cour تاعي complet للبيع 4 مليار. بطونا سكنة، بطونا خدمة، ترام تحط فيه dossier يقول لك عارف، سوناتراك يقول لك عارف، وين تروح يقول لك عارف، حتى كي تبغي تخدم في كاباري يقول لك تعرف سي بينيكو ولا شابة وردة. ما كانش ما بزاف ولا كثرتو. قتلونا غير واحد راح حشمه باش يقتل روحه، ربي يعذبه ويدخله النار. روحوا زيرتوا الحكومة تاعكم هذوك اللي مش اللي يخافوا من ربي مولي، وقتلونا وصاي. عينا والله، لا والله ما باغيين نعيشوا، كرهنا والله العظيم. هذه كاع ماشي بلاد، ما كرهنا والله، ما باغيين نعيشوا معاكم، ما باغيين ندير لكم les problèmes باش تعطونا سكنه وتعطونا خدمة وغير نهنوكم رواحنا. والله خيرنا الروح، حطونا في جزيرة ما نقعدوش معاكم، نقعدوا غير نتوما مجاهدين هنا. كي دينا الاستقلال كنا 9 ملايين، دوكا كاين 20 مليون تاع مجاهدين. انا ما فهمت والو، هما وولادهم ولاد ولادهم بزاف والله. ربي يوكلكم، حسبي الله ونعم الوكيل. يا مسائل تاع الدولة ربي يوكلكم.